سلام خواتاتي، معكم سكينة. نجرب منتجات مشهورة في عالم التجارة الإلكترونية ونقول لكم رأيي فيها بكل صراحة. اليوم مانيش راح نوري لكم منتج، لكن باه نوري لكم كيفاه خدمت la tarte اللي ديتها عند سهى. سهى ربحت معايا ساعة smart watch وديتها لها لتيسمسيلت. خدمت ثلاثة جينواز كيما تشوفوا فيهم ملاح و fluffy وجاو يهبلوا. donc المبدا تاعي تاع الجينواز، كل بيضة ليها 30 غرام تاع سكر و30 غرام تاع فرينه، ولا اذا ما عندكش الميزان كل بيضة ليها مغرف ونص تاع فرينه ومغرف تاع سكر. هذه الجينواز اللي معتمدتها عندي بزاف ونجحت لي ما شاء الله. درت الطبقة الاولى تاع الجينواز، زدت فوقها شوي شونتيي وطلعت الشونتيي، كل كاس شونتيي بنص كاس تاع حليب باه طلعت لي مليح وقعدت كاذبة روحها. درت في الطبقة الاولى شوكولا طلاء وزدت معاها شوية بندق. المرة الاولى ما هرستوش، خليته زي كيكة كعب. والطبقة الثانية شوفوني درت البقايا تاع الكيك، كنت راح ندير 5 طبقات ولا، بصح ال moule ما كانش عالي بزاف. الطبقة الثالثة plutôt زدت شوية شونتيي ودرت فوقها الكراميل. درت الطبقة الثالثة تاع الجينواز، قلعت لها هذاك الوجه اللي من الفوق تاع السكر، زدت لها الشوكولا تشهي. شوفوا كيفاه كي خرجتها من الفريجيدير تنحت لي ما شاء الله من ال moule. درت الطبقة الاخيرة، وانا الطبقة الاخيرة نشربها عادي، خليتها في ال congélateur وخرجت لي parfaite. هنا بديت ندير لها شونتي اللي من فوق. درت هذه الطبقة الاولى، طبعا ما راحش تجي parfaite الطبقة الاولى كيما الاخرين، وتبداي تملسي غير بالعقل. وهذاك الصحن الدوار ننصحك لوجه الله اشريه الى تحبي تخدمي الكيك لانه يساعد ما شاء الله. درت الطبقة الاولى تعذبت شوي بصح ما عليه، ومن بعد رجعتها للفريجيدير، رجعتها لل congélateur، ومن بعد عاودت خرجتها ودرت هذاك الكاس اللي تشوفوا فيه راهو تاع ما سخون، نحط فيه à chaque fois spatule ونملس بها عادي. وهذه الطبقة الثانية من الكريمة بدت تجي تهبل، شوفوها كيفاش جات parfaite parfaite parfaite. درت ال topping هذاك اول مرة نستعمله وعجبني الحق. درت الدمعات كنت راح نديرهم غير هما، ومن بعد قلت علاه لا ما نديرش في الوسط، كملت في الوسط مع انها ما عجبتنيش بزاف بزاف بصح جات مليحة. كنت راح نديرها حمراء بصح ما عليش. هيا كملت هذيك ال topping في الوسط، ومن بعد درت لها des rosaces غير بال crème chantilly. شوفوها كيفاش حاكمه روحها. وهذوك اللي تشوفوا فيهم كامل شوكولا زينت بيهم، ذوبت الشوكولا في واحد la machine، normalement راني حطيتها في الشورت راكم شفتوها، ذوبتها وزينتها بشوية فراوله. المرة الاولى درتهم على الوجه بصح ما عجبونيش، وليت رجعتهم كيما راكم تشوفوا وزينت بهذوك الشوكولا. استمتعت جدا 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 بتزيينها وجات تهبل الحق الحق، وعجبتهم حتى الناس اللي ديتها لهم عجبتهم، حتى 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 شكر روحه. هذا ما كان وهذا ما عندي اليوم. حاولوا تفرحوا احبابكم، مانيش بين نعطيكم، مانيش بين نولي ندير طبخ وحلويات، بصح les tartes راهم هما شغفي. شكرا.